انا بان لي بعد هذا الماتش ديال اتحاد الجزائر العاصمة واسفي، وبالمناسبة كنحييو الجماهير ديال اسفي وكل بصراحة الفريق ديال اسفي اللي كيتعتبر مفخرة في اول مشاركة ديالو في هذا الكاس وصل لل demi-finale. قلت بان لي فين ما النظام الجزائري كيبغي يتفك من ولادو، اش كيدير؟ كيصيفطهم للمغرب. دابا تخيلوا معايا نتوما في كاس افريقيا، كاس افريقيا وهذوك الجماهير اللي جات هنا، شحال من واحد دخل فيهم دوز ما تيسر عندنا هنايا، شحال من واحد تقريبا اللي دار داكشي اعزكم الله جلس 3 شهور، اللي دار le billet d'argent ضرب واحد ما تيساره، واحد راه غادي تا هو بغى يلوح الكرسي راه تا هو تيدوز ما تيساره، داك اللي مشى لجهة la gare راه تا هو راه تيدوز ما تيساره. نفس العملية كتكرر دابا عاوتاني مع الجماهير ديال الاتحاد الجزائري العاصمة، اللي بالمناسبة هي معروفة من قديم، عندها مع من ايامات اشانتي كوتوكو كانوا كينوضوا هذا الشيء، مع الترجي داروا هذا الشيء، مع الزمالك قبل داروا هذا الشيء، يعني معروف على هذا الجمهور هذا، والجماهير الجزائرية en général معروف على هذا الشيء. ولكن بلي انا بصراحة فين ما النظام الجزائري تيبغي يتفك من شي وحدين اش كيقول غنصيفطهم عند المخزن. ها هما دابا جاو، دابا شحال من واحد دابا راه في ضيافتنا، شحال من واحد دابا من هادو اللي جاو ها هو في ضيافة المخزن، بلا حساب بلا حساب، كان بخير وعلى خير، قالوا له اش غادي دير، سير هاك ومرحبا بك اخويا، حتى حنا جي نكرمو خويا، مرحبا، شوف دوز معزز مكرم في اطار احترام حقوق الانسان، توقفت انت نعم سيدي في المحكمة، داك الشيء اللي تستاهلو تاخذو، شوف لا زيادة لا نقصان، شوف كرامو الضيافة، نكرمو خويا نكرمك. واش دابا فين ما كيبغي النظام الجزائري كيبغي يتفك من شي وحدين اش كيدير؟ صيفطو من المغرب. حنا بطبيعة الحال حنا في طبيعتنا شعب مضياف، حنا كنتعاملوا بطريقة زوينة مع الضيوف ديالنا، وحتى لما كيديروا شي حاجة كنتعاملوا معاهم بطريقة زوينة في اطار احترام حقوق الانسان. donc انا اللي بغى بالمناسبة باقي لا باقي الاحداث جايين، باقيين يعني المقابلات جايين، باقيين التظاهرات جايين، باقيين النظام الجزائري هذه فرصتك، اللي بغيتي تفك منه صيفطو مرحبا. شوف حنا راه عاد درنا واحد 8000 خرجناهم في دقه، donc مرحبا اللي بغى يجي مرحبا مرحبا مرحبا، صيفطنا 3 جيب 3 جيب 30 مرحبا، ما عندناش المشكل. ولكن بصراحة راه كتعطيو الصورة خايبة على بلادكم، الصورة العالم اليوم كيهضر على الجزائر، لان نفس الاحداث تخيلوا ما كاينش شي جمهور مشى دارها في ام درمان، مشى دارها في السنغال، مشى دارها في الكوت ديفوار، مشى دارها في كاس افريقيا، او مشى دارها في اسفي، مشى دارها في الزمالك شحال هادي، جميع المقابلات شكون كتلقى فيها؟ المهابيل. تحياتي للمهابيل جميعا، وردوا البال اخوتي، راه اللي بغى يتفك منكم النظام الجزائري في كيديركم سير لعند خوتك ليه، كتجي هنايا انت déjà معمر، اش كتلقى قدامك؟ المخزن يا اخو.